السلام عليكم، شلون المتابعين؟ ان شاء الله بخير. توفر اليوم منتج عجانه شركة بومان المانيا اصلي، ملحقاتها كلها كاملة اللي هي الخفاقه والمطراقه والعجانه. هاي العجانه الماني اصلي 1100 واط، شركة كاترونيك وشركه البومان. الطاسه مالتها منفصلة متحركة. تحكم السرعة عن طريق هاي القبضة. متوفرة بلونين حلوات اللي هو السمائي والرصاصي. الحجم 5 لتر، يعني تقريبا 1.5 كيلو. هذا العرض لفترة محدودة بأسعار تنافسية، متوفر جملة ومتوفر مفرد. موقعنا بغداد شكوك، مجاور البنزيخانة، البيت الأوروبي التجاري. تابعونا يوميا، منتج جديد وعرض جديد وسعر أيضا جديد.